تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ارفع دوري إلى الله إن الله بشير بالعباد حسبنا الله ونعم المولى ونعم النصير يا رب العالمين يا توهب المولى يا الله يسر بسميك يا مولا تبارك دربنا تطيب يا مولا يا الله يا حق قبول وانظرك يا مولا لك لك فتكت بني بريات محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وسلم الكريم والسيادة أهلا بشمس مولا أهلا لك رسولك مولا بي مولا يسري مولا بك ما يجرك مولا أهلا لك جواب جنس نزلك مولا نكر فرق توفيق يا داو أهلا لك جواب جنس مولا إسلام الجنة إلى جنة مولا كسر التوفيق دان يا داو الله رونك توفيق مولا أهلا لمنبر مولا توفيق مولا تكنك يا داو الله روك ورسول مولا توفيق مولا أهلا تارك لك يا داو الله قريش مولا أهلا يبصر بيت النور جامع مسجد مولا أهلا الجمهور تسجد ذلك مولا توي أهلا نكر مرهر كريت بقبول كريالاو أهلا جوتك مولا إسلامي فتح أسفر التوفيق دان كريالاو هذا مولا شرع أهلا ركبتي شت مولا دينيكان دينير شت دينير قدر گتكان توفيق قدر كدان كريالاو أهلا جوتك مولا أهلا جلال قرانا كي بستو صدق فالك موجود توفيق جلاو أهلا جتكي دير بستو مولا جتكي كدن بستو كريالاو أهلا فتك مهم كريالاو أهلا جبوتر بسرنا نظري بتبطا تدادنا نمي تشوش شيئات نظر من برابطر شزا ونكار قبر شيط مولا أدر قبر كذلت وفيدا وسنة كريالاو أهلا جبوتك تنقبول منذر كريالاو أهلا ودرك مولا وتدر ثم عليه ثم جبون کے بطن کرے تو دیکھ جاؤ أهلا ماهر رمضان مولا جبتلك مولا أهلا شفيعك مولا ماهر رمضان مولا جبتلك مولا أهلا ماهر رمضان فضلا ودك دان كريالاو أهلا ودك مات كريالاو
قبرت جنة الفردوس نطلق اليدا يا بك يا غلام وبداية كل استقام ربنا يا ربنا يا ربنا أمرنا رسول معبود مكرما ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به وآمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا لا إله إلا الله محمد رسول الله